السلام عليكم خوتي، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس؟ الحمد لله، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. اي باغي نقول لكم واحد النصائح في سبيل الله، خوتنا المغاربة والجزائريين اللي يهودوا البلاد، ان شاء الله اللي بيهودوا البلاد يحكموا الطريق، طريق اسبانيا. غادي ننصحكم في سبيل الله، حرزوا رواحكم، حرزوا رواحكم بزاف، parce que راهم كاين les agressions، فهمتوني؟ راهم كاين les agressions بزاف. هذا نداء في سبيل الله، ونتمنى ان شاء الله تبارطاجوا هذا الفيديو، ماشي باش ندي الشهرة ولا غير باش ننصح الناس في سبيل الله، هذا ما كان. parce que على بالك علاش؟ ويت كي نسمع واحد مسكين ڨريساوه وداو له صوالحه وكل شيء ويتنضر، والله لو يتنضر، soit مغربي soit جزائري، قسما بالله العظيم. المهم راه كاين بزاف les agressions في الطريق، حرزوا رواحكم في les aires de repos. انا ننصحكم في سبيل الله، les aires de repos كي تنزل تعمر الغازوال ولا كاش حاجة، الا كانت معك الزوجة تاعك ولا صاحبك ولا هود، قول له يهود، قول له يهود معك برا، فهمتني ما فهمتنيش؟ وانت عمر الغازوال، parce que على بالك علاش يديروا لك هما؟ هو يجي المراة تاعك، par حنا نقولوا المراة تاعك تكون راكده ولا هو يجي يبلاصيك تحت planche صغيرة، تدخل تخلص، planche صغيرة فهمتني فيها مسمار هاك، غادي تتقلع ما تشوفهاش، تقلع تتمشى même pas واحد 700 متر 800 متر، غادي تكريفي الدراجة، غادي يطيحوا عليك يديروك صوالحك خويا، فهمتني ما فهمتنيش؟ هذه وحده. حاجة واحدة اخرى، تلقى مع طريق سان سيباستيان ولا طريق كاستيون، طريق كي تفوت حنا نقولوا برشلون تاراغونا كاستيون، راهم كاين تماك les aires de repos aussi. كاين ناس شغل كاين مراة في الطريق تحب تقول لك راني en panne، تحط لك بيدو تاع زيت، تحط لك كاش حاجة هكا في الطريق، تقول لك حبس، باش تحبس. كي تحبس المهم يطيحوا عليك، تقول لهم باللي est-ce que راه وحده، est-ce que راه en famille، est-ce que راه هو واحد صاحبه، ما تخربوش. هذه هي تيستيك، فهمتني؟ شكون هذوم يخونوا خويا؟ شكون هذوم يشفروا كما يقولوا خوتنا المغاربة؟ شوية يشفروا هما العرب تاعنا، فهمتني؟ هادو عرب تاعنا. هذه هي، كاين عرب وكاين les Romains الروامنه ال pays de l'Est وكاين les gitans، فهمتوني؟ surtout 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 حاجة واحدة اخرى، مشيت طريق مدريد وروح من هيه، ما نحكيلكش. انسان الا حبس يعمر الغازوال تاعه ولا كاش حاجة، يهود مع مرته ولا صاحبه، يقول له انزل، parce que قسما بالله العظيم هذه نقول لكم نيشان sérieusement، انا شفتها بعينيا. انسان مسكين زرقوه بالهراوه، كتلوه بالمطرق، فهمتني؟ قسما بالله العظيم دات l'ambulance من فالونس، فالونس تاع اسبانيا، داتها directement للسبيطار، 3 ايام هو السبيطار، وداو له 2000 euros. ça veut dire 2000 euros ça sert à rien، ماشي سمح نقول دراهم كبار، لكن شوف الحشوه كي دايرة. هذا مسكين شبعوه محينك، شبعوه مطرق، فهمتوني خوتي؟ وهذه هي، ونتمنى ان شاء الله تبارطاجوا هذا الفيديو في سبيل الله، وتروحوا بخير ان شاء الله وتجوا بخير، وتهلوا في رواحكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.